تستمر العشوائية مع هاد الناس اللي كيخدموا هاد الشيء هذا. الاخر جاو قربوا لك. هما جاو في الطريق نهار الاربعاء، الخميس، اليوم الجمعه، خلاوها بحال هكا. الا بغيتي تخرج الطوموبيل راه ما عندك منين تخرج الطوموبيل، ها. ماشي معقول هذا الشيء كاع. اهلا، الطريق ديال الرباط ها محفر كاع الدنيا. لا ودي الا السيبه. بغيتي تخرج الطوموبيل ما عندك كي دير. وشوف دابا هذا سدوه عليه. دابا هذا السيد هذا نايض مع نهار الاثنين مع 8 الصباح، عنده خدمه، عنده شي غرض خاصو يمشي يقضيه، جا تينوض مع الصباح تلقى هاد الحالة قدام الدار. دابا شنو غادي يدير؟ واش غادي يحيد؟ دابا كيما داروا حلا، جا حيد التراب هذا وحيد التروطوار، غيقول ليه تخريب ممتلكات عامه. جا تيتسنى ما غاديش يقضي غرض، عيط ليهم ما غاديش يجيو. كيما داروا حلا عند سد الله. راه normalement كجماعة ولا كسميتو كتقاد ديال الطريق، راه قدام كل كراج وقدام كل دار راه التروطوار ما كديريش ولا كديريه نازل. حنا عارفه بلي داك الكراج راه غادي يخرجوا منه طوموبيلات، غادي يقدر يكون محل هذا كيخص الناس ال clients يدخلوا عنده. جي انت وديري ليه بحال هكا، ما فهمتش والله الا عشوائية الصراحه. ما عمرنا تهضر شكون مسؤول، الله اعلم.